non probability sampling او البايست sampling. باخد عينه وانا عارف اني مستسهل الموضوع او عارف جروب معين انا عايز اخد منه وليا اهداف معينه فيه. يعني الطريقه دي ما ينفعش انك انت تعممها او تخليها جنرال على البوبوليشن كله، لكنك ممكن تطلع بيها بحقائق يعني. لكن فالنون probability biased بنقول ان احنا ما بنحطش احتماليه انك تختار كل الاوبزرفيشن يمكن ما تكونش موجوده. خلينا نوضح الكلام. المجموعه بتاعتنا موجوده زي ما هي كده، وهنبدا نعمل عليها النون probability سامبلنج. الراجل الباحث بتاعنا موجود. هنعمل برضو 3 طرق. الثلاث طرق طبعا في طرق كتيره جدا موجوده، لكن دول اللي مكتوبين في جانيت براون، فانا بنركز على الحاجات اللي موجوده فيها. يعني الكوتا سامبلنج، في حاجه اسمها البوربوزيف سامبلنج، وفي حاجه اسمها الكونفينينس سامبلنج. فانا هنبدا بالايه؟ بالكونفينينس سامبلنج. Everyone present must have an equal chance of being chosen to be included in the sample. ده المبدأ العام اللي احنا موجودين عندنا. لكن الكونفينينس سامبلنج مش كده خالص. الراجل الباحث ده عايز ياخد سامبل، فهيختار بطريقه عشوائيه. فبيختار ازاي؟ اقرب ناس له وينده عليهم، انت وانت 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 تعال، بس خلاص انتهى الموضوع. لسه بقى هيحط كل واحد يديله رقم وبعدين يسحب عينه وبتاع، تعالوا. ما هم برضو عشوائيين يعني. لكن الى حد كبير الراجل اللي في الاخر خالص ده ما كانش عنده فرصه ان هو يختار، هو اختار السهل حتى ما بصلوش اساسا. فالكونفينينس اللي هو سامبلنج اللي هو بتبقى الطريقه السهله للباحث ان هو ياخد العينات بتاعه من غير ما يتعب. تمام؟ بنشبهها بايه؟ بقفص الطماطم كده. انت دلوقتي قفص الطماطم ده قدامك عايز تاخد منه عينه، هل هتمد ايدك جوه تحت خالص وتجيب مثلا طماطمايه من اللي جوه؟ هتقول لا، ده انا ايديا هتتفعص وهقعد اقلب في الطماطم وبتاع. هتاخد لك 5 6 من على الوش كده. اللي تحت كانوا ما عندهمش فرصه انك انت تختارهم، او فرصتهم الاختيار اقل من اللي فوق، وبالتالي ده ما يعتبرش probability sampling، يعتبر non probability sampling. ده اللي بنسميه الكونفينينس. طيب الكوتا سامبلنج ده موضوعه سهل خالص. هو عباره عن ايه؟ stratified sampling. انا هعمل stratification، فانا مثلا ايه؟ هعمل stratification 50 مش 50%، هعمل 2 stratification، هعمل 2 stratum ميل وفيميل. فانا قسمتهم ميل وفيميل، فطلع الجروب اللي فيه الميل، الجروب بتاعي البوبوليشن كلها طلع فيهم 20 ميل و10 فيميل. خلاص عملت انا stratified راندوم سامبلنج. بعدين من كل جروب باخد 10%. ال 20 دول ال 10% من ال 10% ال 10 هاخد واحد، وال 20 وال 20 الجروب اللي فيه ال 20 الميل هاخد منهم كام؟ 2. تمام؟ ده اسمه الكوتا. عيب الكوتا ايه؟ limits the ability to draw conclusion outside of those studied because there may be differences between those who were chosen and not chosen. الكلام ده يعني ايه؟ يعني باختصار شديد بعد ما بتعمل كلاسيفيكيشن بتاخد 10% بس. العينه دي بتبقى قليله قوي، ممكن تحكم بيها على السامبل اللي انت خدت منها، لكن ممكن ما تقدرش تعممها على population كبيره لان الحجم اللي انت واخده قليل قوي. البوربوزيف يعني ايه؟ بوربوزيف بقى بوربوزيف يعني انت بتعمله الغرض، انت بتعمل سامبلنج لغرض محدد. التعريف بتاعها ايه؟ انت بتسلكت بيرسون او كيسز او ايشوز لانها بتبين desired character، عندهم desired character. تمام؟ وانت عايز تقارنه بحاجه specific عندهم. خلينا اوضح الكلام ده. all patients over age of 60 with total hip replacement. انا عندي كده desired character. ايه desired character؟ all patients with total hip replacement.
والكرايتيريا بتاعتي اللي انا حاططها قبل ما اختار بقى ان هم فوق ال60. ما انا عندي ناس تانية عندهم كسورات في الحوض وبيعملوا عمليات، بس هم مش داخلين في الدراسه بتاعتي. يبقى الدراسه بتاعتي بوربوزيف للاباف 60، وبعدين احط الايه الديزاير كاركتر اللي انا عايزه. يبقى انا الجروب بتاعتي دي لما ادور لقيت في الجروب بتاعتي دي واحد او اتنين هم اللي عاملين الهيب ريبليسمنت وسنهم فوق 60 سنه. يبقى دول النون بروبابيلتي سامبلينج. 3 حاجات قلناهم اللي هم ايه؟ الكوتا سامبلينج، البوربوزيف سامبلينج، والكونفينينس سامبلينج. البروبابيلتي سامبلينج قلنا فيه 3 اساسيين. احنا هنركز قوي على السمبل راندوم سامبلينج والستراتيفايد راندوم سامبلينج، دول مهمين قوي. والجي سي اي بتستخدمه كتير قوي في شغلها في داخل المستشفيات يعني، وهنوضح دلوقتي حالا. وطبعا الثالث اللي معاهم اللي هم السيستميك سامبل، سيستميك راندوم سامبلينج. طيب فاضل لنا ايه بقى في القضيه دي كلها؟ فاضل لي السامبلينج سايز، حجم العينه المناسب ايه؟ الحقيقه مكتوب، انا هقول التعريف وهقول الحاجات المشاكل اللي حصلت جوه عشان اعرفها يعني. التعريف ايه؟ the larger the sample size the more predictive the finding will become. يعني ايه الكلام ده؟ انا دلوقتي كل ما اكبر العينه كل ما هتديني انطباع اكتر عن التوزيع الطبيعيه اللي موجوده في البوبوليشن. السامبل لما تكبر تديني تعريف اكتر بالبوبوليشن. خليني اوضح بالمثال. انا دلوقتي عندي الام ان ام ده، انا رحت ساحب منه العينه احنا شايفينها دي. انا سحبت عينه من 4. لاحظوا ان الالوان اللي انا سحبتها فيها 3 الوان، برتقاني واخضر ولبني او ازرق. تمام؟ هل ده بيعبر عن الكيس؟ الكيس زي ما انتم شايفين في الصوره اصلا في احمر كمان وفي بني وفي اصفر. يبقى العينه الصغيره دي ما عبرتش عن البوبوليشن، بس العينه انا سحبتها 4. اما اسحب 4 تانيين ممكن يطلعوا مثلا 3 الوان، لونين، لون، او 4 الوان بس مش 6. طيب خليني اوريكم كده لما نسحب عينه اكبر. هنسحب عينه اكبر، ايه رايك في العينه دي؟ العينه دي فيها مثلا ايه 2 4 6 8 10 12 14 15، ولو حسبنا اللي على الجنب دول 16 او 17. 16 او 17 ام ان ام فيهم كام لون؟ بدأ الالوان تظهر ولا لا؟ البني ظهر، الاحمر ظهر فيه 1، والبني ظهر فيه 1، وفي 3 صفر ظهروا. كويس؟ لكن دلوقتي بدأت اخد فكرة اكبر شوية عن البوبوليشن الموجود عندي باني كبرت العينة. طب انا يعني في حكم حاجة معينة، مثلا اقول هتاخد عينة عندك بوبوليشن قد كذا تاخد عينة قد كذا، الحقيقة مش موجود. يعني there is no rule for determining the best sample size in quality monitoring and performance improvement projects. الحاجات اللي انا بشتغلها في المستشفى ملهاش حكم معين قوي يعني. اللي حيرني شويه الكلمه دي اللي هي كانت مكتوبه في جانيت براون اللي هي رول اوف ثامب. يعني في اورجانيزيشن بتستخدم طريقه الرول اوف ثامب انها تعرف حجم السامبل سايز بتاعتها، وانا ما كنتش عارف يعني ليه الرقم ده. هم كاتبين 5%. تمام؟ انا عايز العينه اخدها 5% والعدد ده هيبقى 30. طب يعني كده البوبوليشن يبقى كام؟ يعني انت لو العينه اصلا العينه 5% من البوبوليشن، وال5% دول 30، يبقى ال100% بوبوليشن كام؟ هنعمل ضرب طرفين في وسطين، 30% على 5 يعني 3000 على 5 يعني بتساوي 600. دلوقتي البوبوليشن بتاعي حجمه 600، الرول اوف ثامب 35. فقالوا رقم 30 ده رقم اساسي جدا فانك انت فيكسد، يعني انك تستطيع انك تاخد اي رقم 30 قشطه ما فيش مشاكل. عينه 30 دي حاجه كويسه، وبيسموها ايه؟ ان ال 30 ده تعتبر لارج سامبل، 30 فيما فوق لارج سامبل.
طبعا عملوا دراسات تانية لقوا لا 25 رقم معقول، و20 حتى رقم معقول حسب حجم البوبوليشن اللي عندك. وانا هفصل الكلام ده في فيديو تاني لان ما عادش في وقت يعني. فانا هفصل بس جزئيه ال 30 وال5 دي خلاص انا عرفنا الرول اوف ثumb. لكن ازاي داخل المستشفيات بياخدوا العينات، حد فيها امثله وهيبقى في فيديو تاني ان شاء الله.